Bonsoir. Aujourd'hui, on va expliquer les machines thermiques. Donc, في هذا الباراغراف اللي هي آخر فقرة اللي في التhermodynamique غادي نتعرفوا comment les machines thermiques fonctionnent. إذا tout d'abord, خصنا نعرفوا أن pour fonctionner une machine thermique, on a besoin de deux sources de chaleur. إذا ضروري نحتاجو لواحد جوج sources de chaleur باش واحد الماشين تيرميك تخدم. باغ اكزومبل مثلا نفترض عندي واحد البيستون. اذا هذا الرسم هنا حيت وجدت واحد الخططه باش نربح الوقت. نفترض عندي واحد البيستون كوم سا، وعندي هذا البيستون مثلا نقولوا مرتبط بواحد الرويضه، ها هي فوالا. اذا هذا البيستون غنقولوا هنا عندي واحد الفلويد، نقولوا مثلا غاز. اذا وهذا الغاز في ليطا انيسيال ديالو، في ليطا انيسيال كان هنا. إذا أنايا هاد الغاز عطيتو واحد سورس دو شالور كيشو. إذا أشنو غادي يطرا لهاد الغاز؟ أشنو غيطرا للغاز؟ غيطرا ديلاتاسيون، وبالتالي غادي يدفع هاد البيستون وغادي يولي الرويضة هاد تتحرك، والعصا غادي تولي مثلا سيبوزون كوم سا. يعني في هاد الحالة أنني طرات ليا لا ديلاتاسيون، ولكن ميمكنش نبقى عاطيه كيشو توجور. خصني فواحد الوقيته نحبس كيشو. هاني حبستو، يعني الرويضه دارت غير نص دوره، باقي ما كملاتش نص دوره ديالها. اذا في هاد الحاله خصني نعطيه عاوتاني كيف خواد، اذا باش يطرياش واحد لا كومبريسيون دو غاز، وبالتالي الغاز مثلا هيرجع لهنايا، وبشويه بشويه الدوره الرويضه غادي تكمل نص الدوره ديالها، وهكذا عاوتاني نحيد كيف خواد كيشو كيف خواد. اذا هنا كنلقى انني واحد الماشين استغليت فيها الحراره وحولتها لواحد لي طرافاي اللي هو ميكانيك. اذا تو سامبلومون غادي نشرحو هنايا في ماشين تيرميك لو موتور ريسيبتور ريفريجيراتور. في الريسيبتور كاين ريفريجيراتور وكاين بومب شالور. نبداو بالموتور. شنو هو الموتور؟ الموتور تو دابور اذا في هذه الحاله هو واحد الجهاز اللي كيفورني الطرافاي. اذا كنعطيوه السورس شو هو الاول، ثم كيعطيني لو طرافاي وواحد الجزء منه كيمشي للسورس فخوان. اذا بما ان هذا الموتور كيعطي طرافاي، باغ اكزومبل الموتور كنقولوا نيت موتور. الموتور شنو هو؟ يعني كياخذ واحد الكومبيستيون ديال ليسانس ولا شي حاجه كيحولوا لينيرجي ميكانيك. اذا في هذه الحاله عندي لينيرجي، يعني لو طرافاي، يعني شنو غوسينا، اشنو كيعطي، اشنو كياخذ كيشو. شنو هو لي ايتيل هنا؟ شنو هي النتيجه؟ النتيجه هي لو طرافاي. لو طرافاي نيجاتيف غادي نقولوا موان دبليو. اذا انا الا بغيت الغوندمون، شنو هو الغوندمون؟ هو ليتيل سير غوسي. اذا غادي نقولوا موان دبليو سير كيس. مزيان. اذا هنا من جهه اخرى نتفكروا واحد البروميير برانسيب دو ثيرموديناميك اللي كيقول لي دلتا اي كتساوي ليا دبليو بلس كي، وفي هذه الحاله غادي نعتبروا زيرو بويسك عندنا هنا واحد السيستيم اللي هو ايزول. اذا هاد كي ما نساوش انها كتنقسم لكيشو بلس كي فخواد ايكالا زيرو. دونك نقدروا نقولوا ان كيشو بلس كي فخواد كتساوي ليا موان دبليو. اذا في هذه الحاله نقدر نحيد دبليو وندير بلاصتها موان دبليو، وندير بلاصتها بيان سور كيشو بلس كي فخواد. اذا كيشو بلس كي فخواد سور كيسي. مزيان. من جهه اخرى نتذكروا شويه دوزيام برانسيب دو ثيرموديناميك اللي هو لونتروبي. لونتروبي في هذه الحاله كيساوي ليا صفر، وكيساوي ليا من جهه اخرى ديدوكي سير. نقولوا حنايا ديدوكي سيرتون، او بيان هنا درت لونتروبي نديرو كي سير تي. اذا ما نساوش ان كي هنايا في هذه الحاله غادي نقسموها لجوج حيت عندنا الشو فخواد، غادي نقولوا كي شو سير تي شو بليس كي فخواد سير تي فخواد. هادشي كلشي كيساوي صفر. اذا يمكن لي هنا نلقى واحد العلاقه ما بين كي شو وكي فخواد، وندوز ديريكت لا طومبيراتور، يعني نخدم بلي طومبيراتور بلاص ما نخدم بلي شالور. اذا لاحظوا، اذا هنايا كيبان ليا انه نقدر ندير كي فخواد سير تي اف ايكال موان كي سي سير تي سي. اذا نقدر ندير جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. اذا في هذه الحاله غادي ندير كي اف سير كي سي كتساوي موان تي اف سير تي سي. اذا هنا مثلا الا بغيت هاد الغوند اون فونكسيون غوندمون اون فونكسيون دو طومبيراتور،
اذا هنا نقدر نقسم هذه كي سي سور بليس المهم سور كي سي بليس كي اف سور كي سي. اذا في هذه الحاله هذه كتعطيني واحد، و كي اف على كي سي كتساوي موان تي اف على تي سي، اذا كتعطيني موان تي اف على تي سي. اذا نوحدو المقامات كتعطيني تي سي موان تي اف سور لا طومبيراتور. اذا هنا شرحت لكم كيفاش جات بلا ما نعطيكم القضيه تحفظوها، لان هنا مزيان تعرفوا لي دومونطراسيون حتى الا تلفوا عليك نهار ليكزامان تكون قاد على شغلك. ما نساوش واحد القضيه مهمه هنا بزاف، هو ان بروميير برانسيب و دوزيام برانسيب يعني هنايا لينيرجي انترن ولونتروبي ضروري باش يكملوا لنا واحد الصوره على هاد الماشين ونعرفوها كيفاش كتخدم. جيسبيغ ايسي كو فوز افي بيان كومبري لي دوني درتهم لكم هنايا باش تعرفوهم منين جاو. اذا الان ندوزو للريسيبتور، تابعونا. الان غادي نشوفو ريفريجيراتور هو واحد الريسيبتور بحيث انه كيستقبل واحد الطرافاي، نقدروا نقولوا مثلا جايه من بحال الثلاجه مثلا الطرافاي كيجبدوا من الالكتريك من الكهرباء ثم كياخذ اذا وكيعطي بالتالي سورس فخوا، كيعطي واحد لا شالور لواحد سورس شو، بالتالي حطيتي شي حاجه سخونه في داخل الثلاجه كتلقاها بردات، اكتسبات واحد الحراره اللي هي فخواد، اكتسبات واحد الشالور فخواد. اذا في هذه الحاله شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا لو طرافاي هو طبعا ديما خصك تعرف شكون هو لي روسي وشكون هو لي ايتيل. اذا في هذه الحاله اشنو اكتسب؟ هو اكتسب واحد الطرافاي، اشنو عطاني وبالتالي هنا واحد السورس اللي غادي نقولوا فخواد، النتيجه هي واحد الشالور فخواد. دونك الا بغيت انايا لو روندمون، اذا هنا غادي نقولوا ليفيكاسيتي نديرو ليها بحال هكا ونديرو مثلا اف حيت انايا خدام ندير ريفريجيراتور. نقولوا هنا ليفيكاسيتي هي كي اف سير دبل في. بيان سور هنايا ما ننساوش انه لا ميم شوز ايسي بروميير برانسيب و دوزيام برانسيب ما كيتبدلش، بحيث انه نقدر نعوض دبل في يعني بلا نعاودو مزيان نعاودو نتفكرو دبل في بليس كي فخواد بليس كي شو ايكال زيرو. اذا بروميير برانسيب ديال لينيرجي انترن دونك دبل في ايكال موان كي اف موان كي سي، هادي باينه. دونك غادي ندير كي اف سور موان كي اف موان كي سي، اذا كلشي موان. اذا تو سامبلومون نقدر هنا مثلا نعمل موان الا بغيت ندير مثلا هذا الشكل، نكتب موان كي اف سور كي اف بليس كي سي. لا ميم شوز ايسي الا بغيت ندوز لا طومبيراتور غنخدم بلونتروبي، غادي نقولوا هنا ان دلتا اس كتساوي لي لا ميم شوز كي فخواد سور تي فخواد بليس كي شو سور تي شو. اذا بيان سور هادشي كيساوي صفر، و لا ميم شوز غادي تخرج ليا كي اف سور كي اف سور تي سي كتساوي لي موان تي اف سور تي سي. اذا غادي نجيبو هادي هنا ونزلو هادي هنا ونطلعو هادي هنا، دونك غادي يخرج ليا هادشي. اذا غنستغل هاد العلاقه اللي كتشوفو قدامكم موان تي اف لا طومبيراتور تي سي، غنستغل هاد العلاقه فاش غادي تعطيني واحد بليس كي سي سور كي اف، ضروري باش نلقاوها اون فونكسيون دو تي اف. اذا غنسامبليفي غادي تعطيني موان ان سور ان بليس كي سي سور كي اف غادي تساوي ليا المقلوب موان تي سي سور تي اف. اذا غادي تخرج ليا موان تي سي سور تي اف. باقي هنا صافي دي كالكيل بانان غادي واخا نكملوهم. اذا موان ان اذا تي اف موان تي سي سور تي اف صافي. اذا كتعطيني المقلوب اللي هو اونفان، غنمسح هنايا اونفان ايكال موان تي اف سور تي اف موان تي سي. نقدرو هاد موان نهودوها لتحت ويتقلبو غادي تعطيني تي سي ناقص تي اف، يعني كيتشبه شويه لهادي غير موان كاين تما. اذا تي اف كتساوي تي سي. نتمنى انني ما نكونش طبعا لي كالكيل نكون غلطت فيهم في شي هفوه في شي موال ولا شي حاجه، مي البرانسيپ هو هذا بالنسبه للريفريجيراتور. اذا الغوندمون في هذه الحاله هكا كيساوي كوم فو فوايي ايسي، يعني ما كاينش شي اشكال عندي هنايا.
لي كالكيل هما هادو، ريسيو ايتيل هما هادو. اذا هذه هي الخدمه باش نلقى ليفيكاسيتي بالنسبه للريفريجيراتور. بومب شالور يعني انه لا ميم العكس، انه كنستغلو هنايا واحد لو طرافاي غالبا كيكون الكتريك، او بيان مثلا يقدر يكون من لو كومبيستون ديال يعني فيه هاد المطاف واحد الحاجه حركيه، باش انني نولد واحد لا شالور اللي هي الشو، وتعطي لواحد الجسم بارد باش يستافد من ديك لا شالور شو. اذا في هذه الحاله لا شالور شو كتمشي لعند واحد السورس فخوات، وبالتالي ما ننساوش اننا كنحتاج هنا دوبل في، وبما انه كيحتاج دوبل في اذا كيتسمى ريسيبتور. اذا في هذه الحاله لا ميم شوز ايسي روسي شكون هو دوبل في، و ايتيل شنو هو النتيجه ديتيل هو طبعا سورس شو. بويسك هنا شالور شو نيجاتيف كنقولوا ايتيل موان بي سي، اذا في هذه الحاله موان بي سي. بغينا هنايا لو روندمون، اذا هذه تساوي ليا ليتيل سيغ دوبل في، لا ميم شوز لا ميم برانسيب، غير هنايا عندي موان بي سي بي اف، هنا عندي موان بي سي، اذا هذه دوبل في غادي تكون عندي موان بي سي سيغ موان بي اف بليس موان باردون كيشون، موان كيشون. Petite factorisation sur moins كتعطيني كيشون سيغ كوا كي اف بليس كي سي. ولا ميم شوز نخدمو عاوتاني دوزيام برانسيب دو تيرموديناميك باش نقدرو نكتبوها اون فونكسيون دو تومبيراتور. يعني هنايا في هاد الحاله باش نقدرو نكتبوها غادي نعمل هنا على كي سي حيت كاينه كي سي الفوق، وغادي نخدمو لا ميم شوز غادي تعطيني كي اف سيغ كي سي بليس كي سي عفوا بليس ان، صافي سامبليفيكاسيون 1 sur كي اف sur كي سي بليس 1 صافي لا ميم شوز عاوتاني هنا كي اف sur كي سي هي موان تي اف sur كي سي اي اون رومبلاس بتيت كالكيل فالور. اذا بالنسبه لي ماشين نحاول نختصر لكم هادشي باش ما يكونش الفيديو طويل عليكم بزاف، يمكن لكم تقيدوا لي نوت. وبقى لينا دابا الدياغرام، غادي نشرحوا واحد الدياغرام بالنسبه لشي واحد فيهم باش تفهموا كيفاش كنخدموا الخدمه ديالهم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذه الفقره مزيان، ولا كان شي سؤال طرحوه علينا في التحت. دمتم اوفياء، تهلاو ليا.